دعوني أقول لكم ما هو أهم حاجة أنا فرحت بها أول ما سمعت أن المغرب فاز بكأس العالم. أنا قلت الإخوة في قطر يعني صرفوا مليارات، لكن الذي برز أكثر من قطر نفسها هو المنتخب المغربي. يعني حتى كأس العالم الذي في قطر لم يستثمر أحد ذلك المونديال كما استثمره المغاربة. المغاربة خرجوا الرابح الأكبر، أحسن من اللي فازوا بالكأس. قسما بالله يا جماعة لو أن هذا كأس العالم اللي تشوفوه في قطر عادوا به المغاربة وكانوا سيفوزون به وعادوا به إلى الرباط، لن يضيف شيء مما حصلوا عليه. حصلوا على ميزات أولا سياحية، عرف الناس المغرب أيضا من داخل قطر. والله أنا ممكن أكد لكم أن العالم الخارجي عرف المغرب وعرف المنتخب المغربي أكثر من قطر. يعني الترويج السياحي الذي حصل وفعلا شهد المغاربة عرفوا بعد كأس العالم تضاعف مخيف لأعداد للأعداد الناس السواح الذين أتوا إلى المغرب بعد كأس العالم. يعني المغرب حتى في كأس العالم لقطر، قطر دفعت، قطر خسرت، والرابح الأكبر منه هي المغرب. روجت، نقلت قيم جميلة، رفعت علم فلسطين من داخل الملعب، يعني أكرمت الأسرة اليمنية والأم المسلمة والمرأة المحجبة. رأينا كيف كانوا يقبلوا السجود عندما كانوا يسجدون، وعندما تلك الأخلاق الجميلة، وعندما ذابت الجغرافيا. يكفي أن المنتخب المغربي تقريبا المنتخب الوحيد اللي شجعه العالم الإسلامي كله بدون أن يشذ عن هذه القاعدة إلا جمهورية أم حسن. هي الجمهورية الوحيدة اللي يفرح للمغرب ويفرح لانتصارات المغرب. العالم كله حتى اللي ما يعرف المغرب ولا داري من هم المغاربة ولا ايش كانوا يقولوا بلد إسلامي، يلا الحمد لله، وتشنجنا مع المغاربة وفرحنا مع المغاربة وبكينا مع المغاربة وتوترنا مع المغاربة. وكانت الناس كلهم ذابت الجغرافيا وذابت المقامات وذابت البلدان وذابت كل شيء، وكان العالم كله متمترس على قلب رجل واحد مع المنتخب المغربي إلا أولئك. كلمة المنتخب الأسباني، المنتخب الأسباني يخرج من دور ال 16. من دي خرجه مدري من المجانين العفاريت ولا كانوا يذكروا المغرب. إذا أنها كانت هي الفائزة الحقيقي في كأس العالم في قطر، كانت هي المغرب، هي الأبرز. حتى على مستوى اللاعبين غلي سعر اللاعبين وحصلت لهم عقودات ما شاء الله، كلهم انطلقوا في تعاقدات مع أندية كثيرة جدا. إذا خلوا كأس العالم المغرب مع البرتغال وأسبانيا، 3 دول. الثلاث المباريات الأولى ستقام خارج القارة، يعني ستكون هناك في أمريكا الجنوبية، ستقام في الأوروغواي. 3 مباريات ستقام في الأرجنتين والأوروغواي والباراغواي تقريبا هكذا. أنا هذا الباراغواي وأوروغواي دائما خربط في أمهن، ما أنش حافظ واحدة منهن. واحدة منهن هي التي نظمت أول كأس عالم، أول مونديال عام 1930. احنا الاول الارجنتين، وبعدين ترجع بقيه المباريات يعني مناصفه او مشاركه بين هذه الثلاثه الدول اللي هي البرتغال. شوف مع الكبار، قلنا لكم مع الكبار، مع دول ذهب تبون الرجيب يقول لهم كلنا سنكون هناك ان شاء الله اذا الله امد في اعمارنا. ما هو البعد؟ ما هي الفائده من كاس العالم؟ ما هي الفائده؟ اولا هناك عمليه تنميه ستتحرك في البلد. هناك سيتم إصلاح مع ملاعب، هذا إذا لم يتم بناء ملاعب جديدة. سيتم تطوير البنية التحتية. ولو أنه ما شاء الله المغرب يعني من حيث البنية التحتية والطرقات والفنادق والمطاعم ما أعتقد ما ينقصها شيء، ما ينقصها شيء. ربما بحاجة إلى ملعب إضافي. الله أنا أتمنى كذا ملعب ضخم في العيون، ملعب ضخم في العيون. أنا أقول لكم ليش في العيون، وهذا هو البعد، هذا هو البعد الأساسي والبعد المهم والبعد الخطير. لأنه الكأس العالم أنا ما أقول لكم الجماعة كانوا بيموتوا علشان الكاف في أفريقيا، الكاف بس، الكاف قامت القيامة عليهم. هيت والله بيني وبين من الآن يعني، وسنستمتع بأداء المنتخب المغربي هناك، وأمور ستكون أمور ولا أروع. إذا أنا البعد السياسي في الموضوع، طبعا الملك نفسه اليوم هنأ الشعب المغربي. الديوان الملكي أصدر بيانا يعلن الخبر ويعني يبارك للشعب المغربي بهذه المناسبة العظيمة وبهذا الاستحقاق
الاستحقاق الرياضي. وانا اقول لكم انا والله العظيم انا في تركيبتي لست رياضيا، وانا قاعد الان اقول لكم لانه ما بعد كاس العالم ماذا ستستفيد منه المغرب؟ مو مثل هذا طلع لنا واحد هذاك وزير السياحه حقهم قال لك حسب المغتربين الجزائريين الذين ياتوا من فرنسا عشان يرجعوا حسبهم سواح، قال 1.5 مليون وكذا، طرق جديده وفنادق جديده ويمكن ملاعب جديده. اذا ستبنى ملاعب جديده يا جماعه يكون ملعب في العيون، ملعب استراتيجي ضخم ويستضيف مباريات واللي يقدروا يعملوها المغاربه هذا يا وين المكان في مدينه العيون ولا في الداخله، وكم 3-4 فنادق زياده هكذا، فكوا للقطاع العام هم يبنوا، المستثمرين يبنوا، ما عليكم يبنوا، ويقع ملعب في الاقاليم الجنوبيه حتى توصلوا الرساله كامله. هو اصلا ستصل الرساله كامله، ستوضع على اللوحات، ستوضع في الفيفا، ستوضع في الباصات، ستوضع في اعلام الدول، ستوضع في البطاقات حق كاس العالم. تخيلوا كاس عالم ستوضع علامه يعني علم المغرب كاملا دون ان يستطيع ان يقصه، ولا تستطيع حتى الجزيره ان تعمل لها ذاك الخط اللي تعمله دائما الجزيره. هذا لوحده ترويج العلم الخريطة المغربية كاملة دون انتقاص، كاملة مكملة أمام العالم في مونديال. ضربة سياسية الأول، ضربة سياسية المفترض أن يتم المقلية، هذا تقسيم ولا بطيخ. كل حاجة في هذه الدنيا مسيس، حتى الرياضة مسيسة. لا تنظم كأس العالم ولو جزئيا مثل المغرب، لها الحق أنها تمرر ثقافتها، رسائلها للعالم، خريطتها، قضية حق. إذا لم يستغل الواحد كأس العالم، ليش صارفين فلوس واستدعاء منتخبات ومبالغ ستصرف المغرب أن تكون ضمن الدول المنظمة ستصرف. تخيلوا أنا شفت في قطر يعني كم فنادق وكم شرطة وكم عالم، استنفار هائلة. فمن حقهم يا أخي، حق المغاربة أنه هذا الخريطة التي ستغزو العالم، وغصبا عن العالم ينشرها ويتعامل معها ويصلحها وكل شيء. هذا الخريطة واحدة من أكبر المكاسب التي سيجنيها المغرب من أنها ستكون خريطة كاملة مكتملة بوحدتها الترابية كصحراء ملتصقة بمغربها والمغرب ملتصق هكذا. هذه رسالة وافية. أما إذا عاد المغاربة داخل الداخلة ولا في مدينة العيون، وكان هذا الملعب سيحتضن مباريات يعني مباريات كأس العالم التي ستقام في المغرب، لا تحكروا أمها طنجة والرباط يعني واحدة العيون كذا، طمروا أمها العيون. من ناحية العيون كذا يحصل لها نهضة ما شاء الله كالذي يحصل لها دائما، ويكون لها ملعب كذا محتاجة علشان يجي إبراهيم غالي بعدين يتفرج مباراة ودية بين المنتخب المغربي وإحنا نجي نشجع الجزائر يومها إن شاء الله. وهذول راوي